السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله هو فيديو يوم الخميس 16 نوفمبر 2017. اليوم كان البرد وما شفناش الشمس تماما، ولكن واخا هكداك وجدت القهوة ديالي وخرجت شوية للبالكون. واخا البالكون في الأيامات ديال البرد كتكون مرونة لأنني ما كنخرجلاش قليل. فخرجت شوية هكدا غير بالزربة، شربت القهوة ديالي ورجعت. وبالحقيقة تشهيت هذيك البلبولة ديال الشعير، فقلت غادي نوجد شوية نفطر بها. هنايا عندي الماء بارد، غنضيف شوية ديال البلبولة ديال الشعير اللي غسلتها مزيان وصفيتها من الماء. غنضيفها كيف ما قلت لي الماء بارد مع شوية ديال الملحة، وغنعملها فوق واحد فوق البوطة، حرارة تكون متوسطة، وغنراقبها مع التحريك حتى نحس بها غلات. ضروري ما نبقاو هنايا ما نبعدوش من البوطة لأنها ممكن تغلى وتفور، يعني تفيض من الطنجرة. كنحيد هذيك الرغوة اللي كتكون الفوق، هي كتبدا تغلي وهذيك الرغوة كتكون، حنا كنحيدوها. ولكن ملي كتغلي مرة صافي كنقصوا العافية تماما، كنخليو واحد غير واحد العافية خفيفة. هنايا ضفت شوية ديال النافع اللي غسلته طبعا وشوية ديال الزعتر مغسول منقيين ومغسولين، وغنخلي هاد الشوربة هادي طيب على خاطرها تقريبا واحد الساعة ديال المكانة. ومشيت قضيت الأشغال ديالي الأخرى ديال المنزل وخليتها كطيب مرة مرة، كنطلع عليها كنحركها حتى طابت مزيان. يعني ذقت هذيك البلبولة أو القيطة طابت. هنايا عملت شوية في الكاس، غنزيد شوية ديال الحليب وغنزيد شوية ديال الزبيب. ممكن تضيفوا أي نوع من الفواكه الجافة، ممكن تضيفوا شوية ديال العسل. أيضا ضفت واحد شوية ديال الزبدة ملي كانت كطيب، نسيت ما وريتها لكمش. ممكن أيضا تضيفوا زيت الزيتون إلا بغيتو، أو تخليها بلاش ماشي مشكل. وكيف ما قلت ممكن تضيفوا شوية ديال العسل، كتجي زوينة، كتجي هكدا سخونة كتسخن في الصباح وصحية ولذيذة أيضا بهداك النافع والزعتر اللي عملنا فيها. هنايا واحد الأخوات تقريبا 3 ديال الأخوات طلبوا مني الوصفة ديال الكوكيز ديال الشوكولا على الطريقة الأمريكية. أنا هاد الوصفة هادي خديتها من واحد السيت فود نتورك، وهادي سنين وسنين وأنا كنصاوبة نفس الوصفة. إن شاء الله نبداو. طريقة جيت سهلة. هنايا صينية الفران غطيتها بورق المطبخ وشعلت الفران لدرجة 350 فahrenheit أو 170 سلسيوس، ووجدت المقادير كاملة. هنايا غادي نستعمل الكاس المعياري واللي هو الكاس ديال القياس المعروف، كيتباع موجود في المغرب كاين، ولكن في المغرب كنظن كيبيعوهم فقط ديال البلاستيك. أنا عندي هادو. كيف ما كتشوفوا كل كاس فيه المقدار ديالو، يا إما نصف كأس أو ربع كأس أو 3/4 الكأس. والكأس طبعا هو المعيار ديال الكأس هو هاد الكبير هذا، يعني القياس كيوصل حتى لهداك الخط اللي في الجنب، هذاك هو المعيار ديال الكأس. وأيضا هاد المعالق المعيارية كنقيسو بها. المهم هاد المعيارات هادو موجودين بزاف يعني وساهلين، أسهل من الجرام، خصوصًا هاد الوصفات هادو اللي ماشي شي حاجة دقيقة بالجرام خصنا نحسبوها. يعني مجرد هاد الكاس هذا كنعبر به، غنعبر 2 كيسان ونصف ديال الدقيق الأبيض، غنضيف عليهم ملعقة صغيرة هذه مقارنة مع الملعقة الكبيرة. غنضيف ملعقة صغيرة ديال الصودا اللي كتباع في الفارماسيان ديال الطياب، كتكون في واحد الباكية خضرا. وغنضيف أيضا ملعقة صغيرة ديال الملح. هاد الوصفة هادي ما فيهاش البيكين باودر أو الخميرة ديال الحلوى، فيها الصودا فقط. وهذه هي العناصر الجافة. ممكن تغربلوا هذا الخليط هذا، ولكن أنا غنكتفي باستعمال الخلاط اليدوي. هو هذا غنخلط هاد المسائل هذه. هو أصلا علاش كيقولوا لنا نغربلوا هاد المسائل، هاد المواد الجافة، ماشي باش إلا كانت فيهم شي حاجة، لا غير باش نهويو هذاك الدقيق ونخلطوا البيكين صودا والملحة مع الدقيق.
غنحطو هاد المقادير هادي الجافة جانبًا، وفي واحد الطاسة أو في واحد الزلافة كبيرة. ممكن تستعملوا الطراب الكهربائي، ولكن أنا غنكتفي باستعمال غنستعمل يدي فقط. عندي هنايا كوب من الزبدة الحيوانية بدرجة حرارة المطبخ، ما نستعملوش المارغرين، نستعملو الزبدة الحيوانية ديال الأكل، تكون في درجة حرارة المطبخ. غنضيف نصف كوب معياري ديال السكر الأبيض، و3 أجزاء الكوب المعياري من الدقيق، عفوا ماشي من الدقيق، من السكر البني. السكر البني ممكن تصاوبوه في الدار، إلا بغيتو الطريقة أنا نعطيها لكم إن شاء الله. وغنخلطوا هاد السكر والزبدة، طبعًا ممكن تستعملوا كيف ما قلت الخلاط الكهربائي، أنا ما بغيتش نعمل صداع بزاف استعملت غير يدي. غنخلطوا هاد 3 ديال العناصر جيدًا حتى يولي خليط كريمي. وغنضيف ملعقة كبيرة ديال الفاني السائل، ممكن تستعملوا سكر فاني إلا ما توفرتش الفاني السائلة. وغنضيف 2 بيضات كبار يكونوا أيضا في حرارة المطبخ، وغنخلط هاد 2 بيضات مع الزبدة والسكر والفاني جيدا حتى يندمجوا مع بعضياتهم البعض. ملي كنخلطوا البيض مع الخليط ديال الزبدة كيولي الخليط سائل شوية، هنايا ممكن نستعملوا الخلاط اليدوي، كندمجو حتى كنحسوا بأن داك البيض اندمج مزيان مع الخليط ديال الزبدة والسكر. من بعد غنضيفوا الخليط ديال المواد الجافة إلى الخليط ديال الزبدة والسكر، غنضيفوه على دفعتين. هنايا كنت كنستعمل الخلاط اليدوي، ولكن بان لي أحسن أنني نستعمل يدي. فغنضيف الجزء الثاني من الدقيق والبيكنج صودا والملح، وغنخلط مزيان حتى نحس بأن هذيك الزبدة والسكر والبيض تشرب الدقيق كامل، غنحصلوا على واحد العجينة اللي كتكون شوية رطبة. هنايا غنضيف الحبيبات ديال الشوكولا، تقريبا واحد الكوب معياري، ممكن نضيفو أقل من كوب معياري. أيضا ممكن تشريو الشوكولا اللي كتكون هكذا قطعة كبيرة وتقطعوها قطع صغيرة، أنا هذا اللي توفر عندي فاستعملت هذا. وغنمزجو جيدا حتى نحس بأن ديك العجينة ديال الكوكيز كلها اندمج فيها هاد الحبيبات ديال الشوكولا جيدا. العجينة ديال الكوكيز أصبحت جاهزة، ممكن نطيبوها في الحين، يعني حنا مشعلين الفرن غنطيبوها، ولكن إلا بغيتو تحتفظوا بها في المجمد غنوريكم الطريقة دابا شوية. بالنسبة للطريقة ديال الطبخ ديال هاد الكوكيز كناخدو هكذا طريقة جد سهلة، ممكن تستعملوا هداك السكوب ديال الآيس كريم اللي كنهزو به الآيس كريم، أنا غنستعمل هاد الطريقة هادي. كتاخد هكذا واحد الطريف ديال العجينة وكتحطها فوق الصينية الفرن اللي غطيناها بورق الطبخ كيف ما قلت في الأول. كنخليو واحد المسافة من بين الكوكيز لأنهم طبعًا غادي يكبروا وياخدوا واحد يعني كيحتاجوا واحد المسافة، واحد المساحة في الصينية ديال الفرن باش يطيبوا فيها، وحنا ما بغيناهمش يتلاصقوا مع بعضياتهم. هاد الصينية هادي غتقبض تقريبا 6 ديال الكوكيز وهما كبار شوية، إلا بغيتو تصغروهم طبعا ممكن تصغروهم. كيف ما قلت الفرن سخنته على درجة حرارة 350 فرنهايت أو 170 سلسيوس. هاد الكوكيز هادو ما كيجيوش مقرمشين، كيجيو رطبين. مدة ديال الخبز ديال هاد الكوكيز هي 12 دقيقة إلا بغيناهم يجيو رطبين، وإلا بغيناهم يجيو مقرمشين شوية كنخليوهم ربع ساعة أو 15 دقيقة. ملي كنجبدوهم من الفران كنخليوهم يبردو 5 ديال الدقايق قبل ما نحيدوهم من الصينية. بالنسبة للناس اللي باغيين يجمدوا هاد العجينة هادي ديال الكوكيز كنوضعوها فوق واحد البلاستيك غذائي فحال هاد الشكل هذا، وكنمددوها على شكل يعني هكذا واحد الشكل طويل باش من بعد يسهل علينا نقطعوها بالموس. كنشكلوها هكذا على شكل واحد الشريط هكذا طويل، كنغلفوها مزيان بالشريط الغذائي،
وكنوضعوها فواحد الكيس بلاستيكي وكنحتفظوا بها في المجمد، ممكن تبقى مدة طويلة، ولكن منين نبغيوها نجبدوها على الأقل واحد الساعتين من المجمد، نحطوها تبقى في حرارة المطبخ، أو ممكن ليلة كاملة في الثلاجة، ومن بعد نقطعوها بالموس، يعني طريفات هكدا صغار، نحطوها في الصينية ونطيبوها مباشرة. بالنسبة للصينية اللي عدلت معاكم، يعني هادوك الحبات ديال الكوكيز دخلتهم للفران، وهذا الشكل ديالهم ملي كيبداو يطيبوا، ملي كيطيبوا كيجيو على هاد الشكل هذا، كيجيو رطبين وفتيين، لانني ما خليتهمش بزاف، تقريبا 12 دقيقة وخرجتهم. الا بغيتهم يجيو شويه محمرين اكثر من هكذا ومقرملين يعني مقرمشين، كنخليوهم كيف ما قلت 15 دقيقة. وندوزو ان شاء الله لتحضير الوجبه ديال العشاء. اليوم غنعمل واحد العشاء شويه صحي وشويه مختلف، كنتمنى تعجبكم هذه الفكره هذه. هنايا هاد الفكرة هادي كتصلح بالنسبة اليوم الأخير ديال الأسبوع اللي كتبقى لنا هكذا قطع من الخضر مختلفة وكنلقاو ما نعملو بهم. هنايا أنا قمت بتقطيع واحد تقريبا واحد نصف ربعة ديال القرعة الحمراء، قشرتها طبعا حيث لا القشرة التحتانية، 3 ديال الحبات ديال البطاطس وجوج بصلات متوسطين الحجم، أيضًا واحد الحبة ديال الكورجيت، ونصف حبة ديال الفلفل الأخضر، ونصف حبة ديال الفلفل الأورانج أو البرتقالي. قطعتهم هكذا مكعبات يكونوا في نفس الحجم باش يطيبوا كلهم في وقت واحد. أنا شعلت الفران على درجة حرارة تقريبًا 200 أو 400 فahrenheit. أيضًا الشيفلور سلقته شوية في الماء باش ما يطلقش الريحة في الفران. سلقته تقريبًا واحد 5 ديال الدقائق في الما. هنايا تبّلت هاد الخليط هذا بشوية ديال الملحة، شوية ديال الفلفل الأسود، شوية ديال السيبولات الجافة، وشوية ديال ال ماشي القزبور، المعدنوس الجاف، وأيضًا شوية ديال الثوم الجاف، يعني البودرة ديال الثوم، وضفت تقريبًا 3 ديال المعالق ديال زيت الزيتون، وغنخلطو مزيان، وغندخلو للفران يطيب تقريبا واحد 30 الى 45 دقيقة. مهم هذيك الخضر ما خصهاش تحرق، خصها غير تولي رطبة وتطيب مزيان. هاد الطريقة هذه كتجي زوينة وصحية. وغنحضر ايضا واحد السلطة. هنايا عندي الحمص اللي هو مسلوق، شريته هكذا مسلوق في واحد القرعة. ضفت حكيت عليه واحد الحبة ديال الثوم من الحجم الكبير. غادي نضيف شوية ديال الملحة. هنايا طبعًا زدت تقريبًا 2 معالق ديال زيت الزيتون، ممكن تضيفوا ملعقة صغيرة فقط. غنضيف شوية ديال الملحة، غنضيف نصف ملعقة ديال الكمون، شوية ديال الفلفل الأسود، وغنضيف أيضًا الكزبرة اليابسة المطحونة تقريبًا واحد الملعقة صغيرة. هاد التوابل هادي ممكن تزيدوا تنقصوا منها على حسب الرغبة ديالكم. وغنضيف أيضًا شوية ديال السودانية أو الفلفل الحار المجروش. وغنوضع هاد الشي كلّه فوق البوطة، وغنبقى نحرّك حتى نحس بأن داك الثوم، زيت الزيتون والتوابل غطاو هداك الحمص كامل، وغنخليه حتى يبس شوية ويتكرمل. هاد الطريقة هادي في الحمص كتجي لذيذة بزاف، ممكن تاكلوها غير هكداك، ولكن أنا غالبًا ما كنوضعها فوق السلطات، كتجي روعة فعلًا، كتجي لذيذة بزاف، كلشي كتعجبو الصغير والكبير. كنبقاو هكذا نقلبو في هاد الحمص هذا، ممكن أيضًا تدخلوه للفران إلا بغيتو. أنا كنعملو غير هكذا في المقلة كيجيني ساهل. ومع هاد العشاء هذا أنا في الحقيقة كنت غادي نعمل غير السلطة والخضر اللي في الفران، ولكن جا عندنا واحد الضيف فحشمت نحطلو غير هداك الشي، فوجدت شوية ديال الكفتة. الكفتة هنايا طحنت واحد البصلة صغيرة، شوية القزبور والمعدنوس، وتبلتها بالملحة، الفلفل الأسود، شوية ديال الكمون، شوية ديال الكركم، وشوية ديال التحميرة، وغادي نخلطها مزيان. ومن بعد غنسخن شوية ديال الزيت، زيت الزيتون في واحد المقلاة، وغنشكلها على شكل يمكن تعملوها كرات أو حرابل طوال اللي بغيتو، وغنقليها في داك الزيت حتى كطيب وكتحمر شوية. بالنسبة للسلطة يستحسن أننا نستعملو فيها شي خس يكون هكذا كيف ما كنقولو بالانجلي كريسب، يعني باقي جديد وطري ومقرمش،
باش ما يدبلش دغيا مع هذاك الحمص اللي غادي نزيدو له، غيكون شوية دافي. هنايا ضفت له شوية ديال البصل الأحمر اللي قطعته رقيق، وغادي نضيف الحمص اللي هو طاب وتشرب التوابل، زيت الزيتون والثوم. ممكن تضيفوا الكمية اللي بغيتو كتير أو قليل اللي بغيتو. أنا كيعجبني بزاف بهاد الطريقة فغادي نضيف كمية معقولة. بالنسبة هنايا ممكن تحضروا واحد الكمية وتعملوها في قرعة ديال الدجاج تحتفظوا بها في الثلاجة، وبقاو مرة تضيفوها للسلطات ديالكم. طبعًا هاد السلطة هادي غنتبلها بشوية ديال الملحة، شوية ديال عصير الحامض أو الخل، وممكن وطبعًا زيت الزيتون. وهنايا ضفت أيضًا هاديك القطع ديال الخبز اللي كنت حضّرتها معكم الأسبوع اللي فات. وهذا هو العشا ديالنا، الخضر اللي طيبناها في الفران، الكفتة، وأيضًا السلطة ديال الحمص والخبز كتجي روعة فعلًا، واحد السلطة رائعة جدًا. سمحوا لي ما صورتلكمش فوق الطابلة لأن كان معنا واحد الضيف وحشمت. المهم هذا هو العشاء ديالنا خفيف وظريف. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه. كنقول لكم شكرا بزاف على التعاليق ديالكم، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.